مثلا بكل تدار ثم اموري رمي غير بوكنيم تسقملو لا مثيليت مثلا بكل تدار ثاني فيك ساعه لاسوسياسيون اللي تخدم لا قديش يكشدون غير تدار وي ام كي تخدم ما يخدم باز بيقول ما يخدم ثم غير تدار تيسكا اللي اصحاب اللي تخدم ثم غير تدار اكون دارنا كذا اكون ويا ما خدمت يعني نهضر ياك عرضن كلا لي مون اسقامو كان اسقامو يمكن ما نخدم ثمره ديال غير البوغنيا هاد نعرض سنه ثلاثه واشولين نتليليت بورير نتسقاملول اي ثيليليت نغاودير نتسقاملول ما خدم ثمره دغني عرضن كلا تواشولين غير البوغنيا فوالا نمذو ربعت لنا هنا تص يسال تزوران بوغارسن اما بالنسبه اما دي جواج اما لي ليان دو بارونتي يعني كيس نقرا لي جون ما لعب بوغارسن الناس قبل تزافض بالك كنا كليفات تزافض زداتيك بالك لاني ذا من فوالا تسميلين بالك دونك فوالا جوستومون يقرا ثما وثمين رزنا غروان سي كو ثلاث المقدره سواتاس وذانا فيك توت جينيراسيون لاند مشطوح انا مادي مغارن وثلا لا ترانسميسيون ما كاين مغاري يبسلا مشطوحه في كاسي وايض ايش تلقى غير خصها تصورنا يا ان ترافاي كي في كمال يا ان ترافاي كي في اون امون كل يوم يهضر يثروس كل يوم يهضر يثروس خاطر كاين لنا الغربيه كاع ماشي دايرين سهلا فوالا الا وين يلهان الا وين ندير تسمقوا دايني تسيلين ديال السيتي داكيا ماشي دايني لهاد تبدل دايني يضروني في الماتش دو فوتبول 95% les Algériens ils ont fait la fête il y a 5% qui ont fait خدمه خسران دونك لا الخساره دونك كنا شو شغلنا الى راونا الثناوي رويني لهان مي الثناوي رويني لهان اين لن ذاكي دي فرنسا الا لاكل كتبنا لنا لاكل حفظنا كلش مي يزورنا ياك ذي السنه العوايدنا ذي الجدودنا مهتم الصحفه راه نكوني حتى لا العوايد ولا شي تلاقي دي فرنسا لونطري داكيا تقليد ديال الخا غادي يعدي واد بعض فلاح كيدير في ديالنا غادي يعدي نورمال من كل المعاونه يجي لا سوليداريتي نساعد ديك زورنا نساعد ديك السنه نساعد ديك مزروينا الا قات نساعد دير الا قات تنمل تنصغر يوراونا ايوا هذا عقلني ما نسن اذا شوثن انسي غيد كان وهذا عقلني ما نسن وسي سندي لا الحون سندي ذا شي بغانا تخدم خاطر فوالا نكون غاساكين لاز كل شهر با ما نبغى لي تراديسيون غادي كيبان انت رزدات كنا تيجا لجدودنا نكونوا دملوا اسميد نلول نفاد نهضر خمس ليثا كينا نفاد العوايدنا نفاد القدر نفاد تصل الحوايج يغدي جان ذا جاروج يغدي جان لجدودنا داك جاروج موثن فكره يوراونا ياكل ديك السنه با تمثل يمثل ديك السنه يقرا ذا ثموث سلامه تستجميت يمذانن العرشه وعمر وسيد يغافن يرثيك تما تخمم ترم تجميت ودي يموتون دوك سكواسا وكلو في الزدغاله تاثوث ورا في المزيان راه وانت دارت راه العرش ما داك لا غافن دايرين لنا كمال خاطر اكيد المثاقيه في الدنيا ثاقيه تاع غداث تستقسى المثل تستقسيرا دونك تصل الغاشي تصل قل مزيان تصل الغاشي يتروحونا كاس سكواسلان اللي ندير لان ديال التورنوا سكواسا كولا شي ثان قال نقرحون الى قاتني نسم كتاي ولا قرا في النتسو ميم دي فوا بالك نتسو يوني يسم فوالا مي قراينا غلان نتلاس نتجبد خدماسنا كنا نقار دقيقه اون مينوت دو سيلونس ايوا كاد المكتب اللي بايلين ديال لان كرانا سليلين ديال لان كرانا سكواسا كولا شي ثان ادنا مكثير يون الا شيخنا لاكول ذي ثموث وير الا كل يوم شو الشغليس وهذا الكازا مقران لان يركزنا تصي غير روحنا سكوسا كنا الغاشي ذي ثموثنا دونك وكنا هنا درنا مكثير ايوا كنا هذه اللي ندير بالنا اي بي انا ميعقل ولات الحوايج الا قال ميعقل مبوكر انا فوالا فرانشمون ذاين الصفر حنا تصاتص السلام هذاك نتص نتوذرين راه يكون يا وين ذا مدي خاطر ثوال مذا مدي هذا الصح
ذا مزيان يوطس ان التودرين امام كي تصاوضم اتخدم ثود سنه الاورغانيزاسيون غير وانا كي تصاوض وكنا تسمى لهم تيواشولين الربعه التودرين ومازال لقداش غير زاد دي لي تورما تفوت تخدم ثملين اذا نتي ساعه ما كني سيدي هاد تفهم هذا كني سيدي تورنوا ماشي لي ستاد مقرانين خاصو ما ستاد مقال سيدي زيكيب مشطاح خدم 8 ولا كوبونات ياون الى قتدير ايه نخدم دوك ماشي سي با سور النار ماشي النار المقران يلزم النار en deux c'est des tournois c'est des matchs de foot à 8 ou à 9 à 8 donc 8 contre 8 8 8 لنص النار كل يوم دياوي لا كوب يعني ولاش ولد هادي فخدم بلا ثقبوشت كنتي واقيلا ثبت ثقبوشت المير بيتر كامل كذا كيسلي المير بيتر كامل ترى راشي مشطوح عندنا نخدم اسن ثقب وشين ياكد لي ميداي ايوا كينيا في الصفراح ايوا كينيا فوالا دونك لي رègles c'est du règle du foot à 9 voilà donc sur un terrain sur une moitié de terrain. Voilà, ça permet que les couliers يلعب donc أذكرني غناخذ ما يوعد شي طرح الحال mais voilà. C'est pas facile ولا نغرد mais أمكن تدارو خاطر الثلاثة ذا شو قلنا يمكن هذا قمزوارو غير السنة لا تروزيام ايديسيون هذا شو بغا تخدم على كاتريم ايديسيون قبل ثلاثة اكيد نيرلان دونك يان تروفي ان تروفي لو تروفي وانت بوين 30 بردان في غاردي دونك شغل كوب دي مون فوالا يغلبوني بويث سنين يثوري كنت تجابلو ذات ليلي تقلا نبويث مرتين غدوه تيكلت نيرل وانت نسال لا قد غموايا حاش ما بونا بردار تيفي غير زداف كمال il a déjà voilà il a نشتي كنا الا نخدم il a voilà il faut le reposer déjà il a voilà il a قضيه نكمل كاكير il faut que ça se stabilise il a les fondations هذه اللي الهانت après غير زداف يزمر الحال يعني لا شاقينا 8 جلاف يزمر هذه متفق مبوكرسن ايوا كنيا بالك عندنا سي سودان صدق زيكني ثامر وسعيد سوات سموها ما عرفت ما قلت pourquoi pas mais voilà c'est quelque chose qui se discute c'est quelque chose qui se prépare c'est quelque chose qui se prépare il faut déjà que les fondations de ce tournoi soient bien solides مبوغرنا كيما نتسمسفهم ايوا كنيا يزمر الحال غير زدات نكمل الشغل غير زدات ايوا كنيا تسكين بالك تدير النظام pourquoi pas alors Ithouram est-ce que flou de la coordination avec des villages c'est un projet voilà c'est pas encore effectif نتسمى لي ليان pour plusieurs choses نتسمى لي ليان التورنوا يجينا بخضار le pique-nique il a le projet نظن زملاك ديال البروجي يجينا ندب خضار يعني سيريا بارابور البروجي نظن يقلان ذي البال لي اسوسياسيون هاكيا الحوايج اللي تسوا خدمت سي با انكور توتالمون سا ثلاث l'association Gathailim Gathman Gilef qui s'occupe des handicapés. سنين déjà يجاد كينيا راح مرتين ثلاث مرات c'est l'association Semqoran l'association Asirim qui s'occupe des handicapés avec le docteur Hadji médecin Salam Siagia et ben les jeunes à Kamal des handicapés moteurs ils font le rachir ذك خام باسكو هلكن سطحني السن بان لن يركز كنتي لون ثمورثنا تساونتني يفكاسني دينا une maison une habitation et بان كواد زرايمي خدم دينا اتوهما يعني تساوين راشني غي هلكن تساوينتني لاسوسياسيون خامنسن d'une maison de jeunes spéciale pour les handicapés. C'est une maison pour handicapés. C'est une association qui s'occupe des handicapés, des Gathailim, Gathman Gilef. Et sur il y a l'association qui est Gathman Gilef, les 4 villages. Comment aider cette association, l'association Zagir, et ça a les moyens. Voilà, les choses elles bougent pas très vite, c'est pas facile.
Donc, les associations Aguina Amr Saïd sont en train d'étudier. تمقولنت أمي هذا سنت سلماونا إلى association Aguina Serum. Mais زمراك دينا كما مبرغ دينا je me suis senti tout petit. Hier, il y a des tilaounini qui s'occupaient des handicapés, des vrais handicapés. Donc, c'est تم قرنت خاطر الشغل كي ماشي الشغل يعني ما ثوالي التورنوا فوتاكينا ثملي ثاقي بارابور اسكو فون l'équipe كان الدكتور حاجي دي ثموث on est comme ça. Donc تجميل تم قرنت ايويا فرانشمون عيني خدمن عيني خدمن كون تسقسى مع الدكتور حاجي شو الاختصاصات تسعه يوا كون غاتسالي مدير المندل voilà لان ذاكيا ديال l'association les 4 associations des 4 villages نجمعات donc il y a un projet dont s'occupe Farhat entre autres يواكني غاداوين المعاونه des sortes de officielles auprès des associations européennes et françaises. Donc même كونوير en quelque sorte تكشفهم قفريد اللي خاطر زيكني غير كرانا كان alors que il y a des astuces, il y a des moyens اذا زعما demander des fonds d'aide pas mal. Voilà لق الكواغوز لق تصل الحوايج باش داور المعاونه ذاكي دي فرنسا أتصل الكوار يلاقن أتصل الديمارش يلاقن وفي ساكنة كان يصدين يلاق des projets bien définis bien déterminés avec l'engagement des gens ou l'engagement نداهي أين خدم نداهي هنا دي ثموث il est énorme avec des moyens pas terribles خدمن يعني روحنا داوين وين أموظن يصير إما ولا نستحين سي دوماج خاطر لا كولتور نغاكي كيغيث لا وين يلي يخص شي طوح ديال عقلي سي با متفريث ذوخام خاطر اللحيه إبا وين كنا اثي داوين غاد لاكل إبا يا دي جو يا دي لا فورماسيون يا دي avec les moyens qui mais c'est faut y aller voir, ils sont ouverts, le Rachid et les sont ouverts. C'est des gens très très intelligents. Voilà, ils ont des faibles moyens. Voilà, يلاقيون هذه اللي تيطيس هذه وليد الشيء شي خدمن خاطر تصل الغاشي مالوغوزمون ما يوضن غثموث تساوينا قارن صنديقيني مي قادي لا ندينا يفنا سواطاس لان الغاشي سي ناكليك دنيا moi je me suis senti tout petit. قادرين سنه التمثيل ذاك نم ذني ما يروح هذه مقله تصلح وجه ديال المذيهي يحفظ اكد انا تي كيما يروحوا مذاني قادر هذه كاين بوين دانتيروغاسيون شو الزعما غتخدمها اللي غير ذهين ماشي سينا غنروح غاد الزخاق لو سير السيان اخي سير تاكي شويه ضرب ما كاين ذلاونه تسوكس انا غير كون تسوكس مي ماذا قال تقيم ديال قد تسوكس هذه يقول المقلوم مذا كان ذا شو الزمالات دياوي وهذه مقل ذا شو الزمالات ديالهم دي تموسني عندك بون يروح يمي كتفكر ذا مذيا امي خاطر ذا مذيا انا تيك هو ذاين السفرح نصوطاس يمي غتصل تودرينيك ساني مع ظهر تيك ولا لن توش ولا تستحين سي مع ظهر الوغ كو ساعه نزل في نسنار تودرت تيك ولي تدر انا تيك ثمغلي من برا ارو معذوره ما كنت تيك القسيحث ما تفضل تخلق اخام اي مع ظهر رد روحنا ذملينا تقصر مود المذن نشتاقي يوخلا لا تستجميت يوخلا لا تصدر تيك ثلث يكون وريسك زران دي ثموت لا قداش تخدم من ذاكيا زران وي زران خاطر تصل غاشي تروحوا لا تسيدي تروحوا نسيه هنا سي ثموت حضرنا ذاكيا ديجا سمنا عندنا لاني قادي ثموت تسيلين حضرنا لان ذاكيا نروح عند سافر ود زوحان سبيسيالمون حضرنا دوال با جوسك لا مي لان اللي ندير يا دو توت لا فرانس لاني قادي تروحوا سي نونت باغ اكزومبل سا الفاميليات تيواشولين دي نونت تروحوا نتد اسكو ساكن نروح نتانا مي اللي نديروح نتد مي دي ثموت ما يلي والو بعد ذاك انا اون فاكونس يتروحوا وكني غادي واليا وكني غادي تسكير فوالا دونك دي ثموت زران دا شنو غنخدم ذاكيا
لا تليفون لا لي زيماج فيسبوك لي باج فيسبوك دونك غاشي زرانك دا شو يقدر نداكيا ونكون انت كاس الخبر راغني انت كاس الخبر ولكن هازران دا شو باللي داكيا فوالا نتسميتك في تسمبو انا غافوس دوك فوس ولكن وكنا نقدم غير زدات خاطر ذيني فرح ناس وطاس تبغست وذانا فيك تجميت سام قرنتي مزدا بوريري غير بوغني تاسيا من الاول